تحتوي ثمار الكرز على مقادير صغيرة من فيتامينات A و B1 ومواد سكرية ومعادن مثل الفوسفور والحديد والكالسيوم والمغنيسيوم والصوديوم والبوتاسيوم والزنك والنحاس وغيرها. أما فوائد الكرز فتتمثل في علاج جيد للكحة، الزكام والإسهال، ويساهم في تنقية الدم، ويعتبر مضاداً للسموم ومريحاً للخلايا المتعبة. وتشير آخر الدراسات إلى أن الكرز يساهم في علاج المصابين بمشاكل في الكبد وأصحاب المعدة الضعيفة، وذلك بإعطائهم مقدار 2 إلى 3 حبات. ومعالج جيد لحالات الصداع، حيث توضع كمادات من الكرز على الجبهة. ويؤكد الخبراء أنه يجب مراعاة الآتي عند تناول الكرز: عدم أكل المصابين بالسمنة الكرز بعد الطعام، بل بين وجبات الطعام. ولا يستحسن أكل الكرز أو حتى غيره من الفاكهة قبل الأكل مباشرة، لأن السكر الموجود في الكرز يعرقل عمل العصارات المعدية ويتلفها، وخاصة عند تناول اللحوم. وأخيراً، يجب عدم شرب الماء بعد أكل الكرز مباشرة. ابتسام رمال، الراي.